السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنقدم لكم سباكيتي. هاي الماء طاب، درت فيه شوية الملح وشوية الزيت. دابا ملي كيطيب الماء كيغلى، دابا غندير سباكيتي نص كيلو ديال، عفوا، نص كيلو ديال سباكيتي نقطعها على ثلاثة. صافي نخليوها تطيب، نتلاقاو في الحشوه ديال السباكيتي. من هنا قولي نص ساعة، نص ساعة ديال السلاق. دابا غنديرو la sauce ديال السباكيتي. نديرو هي بصله وحده محكوكه، 3 الريوس ديال الثومه، الثومه قد ما درتها مزيانه. المهم غنديرو مطيشه هي مطحونه، دابا نوريكم الطريقة. هي مطيشه مطحونه والربيع، هادشي كلشي غنديرو هنايا. ها هي الطريقة. المهم بصله قلت لكم، الثومه، الربيع ومطيشه، والعطريه هي ديال عطريه ديال سباكيتي، شوية الملح، تحميره، سكين هذا خرقوم معلق، البزار شوية، المهم على حسب هذا، وسكين جبير. هادو 4 العناصر. الملحة نديروها في سباكيتي، ملي نبداو نطيبو السباكيتي نديروها. بغيتو تزيدو مطيشه نزيدوها، هي حكا. هاد الحكيكات زوينين هادو، فيهم الكبار وفيهم الصغار. المهم محكوكه القياس اللي بغيت دير. سباكيتي كتبغي مطيشه هي، الا بغيت نزيد زيد. المهم انا عيني ميزاني قسمتها دابا على جوج، كانت عندي في هذيك الطويلة. هاي هاي نديرها الطوال وديرها الصغار على حسب الاكثرية. ولا كنت غندير شي حاجة كثيرة هي هذيك، كنت غندير شي حاجة قليله كنديرو فيها هذه. المهم صافي وقلنا، وملي غنديرو يتشحروا بلا زيت، وعاد غنديرو حك مطيشه. ملي غادي يتقلاو داكشي غندير حك مطيشه، هذه معلقه كبيرة ديال المطيشه صافي. والكفته ها هي العطريه اللي فيه مطيشه في الكفتة، والكمون تي هاي، ولا هذه الكفتة غنزيدوها الكمون، ما نديروش الكمون في هاد الطياب، الكمون نديروها في سميتو في الكفتة. صافي غنخلط الكفتة وهذه هادو هنا لاصوص غيطيب ونطلقها. دابا ها هو، ها هي لاصوص كيطيب، ها هي ملي طاحت البصله وداكشي طابت مع المطيشه. نزيد شوية الزعتر، زعيطه اللي عنده الزعتر يديرو، اللي عنده زعتر يدير. ها هي شوية دابا هو ملي غلا نزيد كاس ديال الماء اللي طابت مطيشه وبصله، نزيد الماء، نزيد حك مطيشه كبير، هذه معلقه كبيرة ديال المطيشه، خلي هذا مع هذا حك صغير ديال المطيشه. صافي ملي غلا غنطيب دابا الكفتة. ما كنتش معاكم الكفتة، راه 4 ديال الكفتة. دابا غندير الزيت باش نقلي. ها هي سباكيتي طابت، انا غنصفيها، خليها تصفى. خليها تبرد شوية صافي ونرجع معكم. دابا غنبدا معكم الكفتة. هاي هي كورتها، 4 ديال الكفتة هادي. دابا غنقلي الكفتة. دابا ما غنقلي هاد الكفتة غنرميها هي والزيت ديالها، حيت هاد الزيت نقي ماشي ديال القليان، هذا الزيت نص كاس اللي درت معاكم هو اللي غنديرو هنا، غنديرو هنا. ها هي دابا غلات، هذاك الكاس اللي بلت فيها هو غلا. صافي دابا غنطيب الكفتة ونرميها هنا صافي نطلق.